سلام البنات، جيسبر كاع راكم غايا. جيتكم اليوم اون نوفيل فيديو اللي راح تكون اون روتين تاعي. هاد لا روتين نديرها ريغولييرمون كي نكون باغي نتهلا في روحي ولا دي فوا نديرها بان فوندردي كي نكون قاعده. دونك كيما كنتو تشوفوا هكا مع الصباح نوض نشرب قهوتي. هنايا درت ان بتي غاتو كوم ديجا درتو، راني فيلميت لكم لا فيديو راح نحطيها لكم هنا في لو اي ولا تلقاوها اون بار دانفو. مي قبل ما نبداو البنات ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس هكا باه يوصلكم كامل الجديد اللي نحطوه. دونك كيما قلت لكم البنات انا هاد لا جوناج ني ريان دو تو. دونك الحاجه الاولى اللي راح نديرها سي كو جو في بروندر اون دوش. دونك حنا نعطي لكم لي برودوي اللي نستعملهم. دونك راني ندير هذا لو شامبوان تاع لوريال باري. هذا il est bien pour les cheveux surtout يكونوا سك. aussi راني نخدم لابري شامبوان تاع كاليدرم، هذا سون سولفات. الا كنتو دايرين لا كيراتين ولا راح يخرج عليكم. اي باش نغسل لو كور تاعي راني ندير هذا لو جيل دوش ريلاكسون. راح نخلي لكم لو نون تاع لا مارك. مي هذا لو جيل دوش البنات ما يقعدش بزاف في لو كور، جوست دايراتو هكا باش نكمله سيتو. دونك ابري لا دوش لا بروميير دي شوز اللي راح نديرها سي كو جو في نيتوايي لا بو دو فيزاج تاعي. دونك راني نستعمل هذا لو جيل نيتوايون تاع دكتور تونا. هذا سي ان جيل نيتوايون او شاربون كما راكم تشوفوا لا تيكستور تاعو لا كولور كحله. وراني نستعمل هاد لاباري تاع فوريو، سي ان دوب تاع فوريو ماشي لا فري. هنايا درت لكم ان بتي باساج كيما هكا باش تشوفوا بلوز اون ديتاي لو برودوي. دونك هذا لو جيل نيتواي كيما قلت لكم تاع دكتور تونا، فيه الشاربون اون برينسيپ الداخل. انا هذا نستعمله كل يوم، تسمى كل يوم نبغي نغسل لو فيزاج تاعي نديره. il est bien surtout pour le pour les peaux اللي يكونوا غراس ولا ميكس اغراس. وراني نخدم بهاد لاباري تاع فوريو هادي. يجي فيها لو كابل. هاد لاباري تتشارجا بان كابل يو اس بي كما كتشوفوا هنايا. تقدروا تتحكموا في لا فيتاس تاعها، تزيدوا وتنقصوا وتشعل الضوء وتشارجا. قلت لكم ابري كي تشارجوها باش تخدموا بها لازم تبلعوا هذيك الجهه وين تشارجا، سينو راح تخسر لكم. دونك فوالا. وفيها يجي فيها دو كوتي. هذوك لي بيكو اللي فيها يجوا فيها بيكو وحدين صغار، وفيها لي بيكو اللي يجوا هذوك الغلاض مرول. هذوك كي تبغوا ديروا ان نيتواياج بروفون تاع لابو تخدموا بهذوك. سورتو اللي تكون عندهم لابو تري تري غراس مليح لهم لي بيكو اللي يكونوا خشان. ensuite je vais gommer la peau تاعي. دونك انا نستعمل هذا لو غوماج تاع لوريال à base de sucre. الا ما كانش عندكم ان غوماج هذا ولا نيمبورت كاي غوماج، هذا لو غوماج تقدروا تخدموه في الدار. دونك en principe فيه لو سكر العسل و لو سيترون. الا ما كانش عندكم سكر تقدروا تعوضوه البنات بالملح. سينو انا هذا لو غوماج خرج عليا تري تري بيان، جو لو تروف مانيفيك سورتو بور لي ليف باسكو انا نخدمها ثاني لي ليف. كما راكم تشوفوا هذه هي الطريقه اللي نخدم بها لو غوماج تاعي. لازم كي تغومو لو فيزاج تاعكم ديروا دي موفمون سيركولير باش تقلعوا هذيك لا بو مورت اللي تكون فوق في لو فيزاج. دونك فوالا كيما راكم تشوفوا لا كولور تاع لو غوماج تجي شويه صفراء جوغ كيما لو سكر بران. Après le gommage, très très important, نديرو le masque. انا هنا نستعمل لو ماسك هذا سكين ديتوكس تاع نوتروجينا. هذا لو ماسك تقدروا ديروه كوم ماسك ولا تقدروا تستعملوه كوم نيتوايون. انا جو بريفير نستعملوه كوم ماسك باش لا بو تاعي تستغلها مليح. دونك سكو جو في ندير اون نوازيت هكا في يديا ونديرها نحطها كاع في لو فيزاج تاعي ونخليه من 15 مينوت حتى ل 20 مينوت فوق لو فيزاج تاعي. en attendant le masque هذا كي ينشف نستناه كامل ينشف لو فيزاج تاعي باش نغسله.
هنا كما راكم تشوفوا قربت لكم لو ماسك. ابري ما نغسل لو فيزاج تاعي جيت نستعمل هاد لا كريم هيدراتون تاع نوتريجينا ميم غام كيما لو ماسك. هذا لو ماسك البنات ولا كريم كيديرهم تحسوا بواحد لا فريشور فريمون كيما يقولوا اسم على مسمى، تحسوا فريمون بلي لابو تاعكم هادوك لي زامبيرفيكسيون هادوك كاع اللي كان لاصق فوق لابو تاعكم قلعه هذاك لو ماسك وزيده لا كريم هيدراتون من الفوق، تحسوا بواحد البرود في لو فيزاج تاعكم. دونك فوالا كيفاش تجي لا تيكستور تاعها، تجي خضره من الداخل. انا فرانشمون خرجت عليا هذه وعجبني بزاف بزاف. انسويت هنايا ابري لا دوش قلت راح ندير نتهلا شويه في ميزون كيما راكم تشوفوا راهم في حاله. دونك واش راح ندير، راح نقصهم هنايا، راح ايفيتي ما جو في با فيلمي هاد لو باساج. انسويت راح قبل ما راح نقلع هذاك لو فيرني بلو ديسولفون تاع كورين دو فارم اللي ديجا هضرت لكم عليه وقلت لكم بلي سي ان اكسيلون ديسولفون. و je vais m'hydrater la peau بهاد la crème hydratante ولا هذا le soin de l'herboriste تاع bien. دونك واش راح ندير، راح نقلع قلت لكم لو فيرني بلو ديسولفون هذا تاع كورين دو فارم. لو بري تاعه نورمالمون يدير 25000 لا ماشي غلطه ولا 35000. المهم الفيرني هذا ما تندموش عليه، يقلع تري تري بيان، سورتو لي فيرني اللي يكونوا كولور كيما هكا روج ولا اون فيولي ولا يقلعهم مليح. ما افون ما ندير لا كريم هيدراتونت جيت نوريكم هذا لويل دو سيزام. انا هنا نستعمله بور لي زونغل باش يقوي لي زونغل، يقوي الاظافر ريتو. وما دايرين تقدروا تستعملوه سوا بور لا بو او ميم بور لي شوفو، مي انا هنا راح نستعمله بور مي زونغل. ومام تاني راح نفوت على يديا باش بور لي زيدراتي. Ensuite, je vais choisir la couleur du vernis. Donc, je vais choisir une couleur اللي تكون شوية couleur زعما ما تكونش فلاشي هكا باينة. دونك هنا بقى نجبد في لي كولور. كما تشوفوا انا لي فيرني تاعي كاملين دايرتهم في هذا لو بو هذا ابيض. دونك جي ديسيدي هادي نختار هاد، دونك جي ديسيدي ندير هذا تاع نوت. حنقرب لكم باش تشوفوا لا ريفيرونس تاعه اللي هي نيميرو 15. هذا نورمالمون لا كولور تاعه entre le nude والمارون.
ensuite راح نفوت pour l'hydratation du corps. انا راني نستعمل pour le moment هذا le hydro boost تاع Neutrogena. c'est un gel hydratant. جاي شغل ان جel شويه mais beaucoup plus عنده la texture تاع الماء ماشي مزيد. نستعمله pour le corps. عنده واحد الريحه شابه بزاف. دونك شوفوا كيفاش تجي جوغ ان بتيت كيما هكا اللي ديروه فوق لابو تاعكم وتايطالوه. تبغوا ديروه بور لي بغا بور لي جامب اي تو يصلح لكلش. ابري هنايا راح ندير هنا البنات راني نسيت باش نقولكم بلي راني هنا في لا سواري بلوتو في لو سوار. دونك هنا راح ندير دقلع جو مي دي ماكي. سي تري امبورطون دي ماكيو. لا بغيت ماكمش دايرين ان ماكياج باسكو راح تعاون لابو تاعكم تقلعوا هذوك لي زامبيرفيكسيون. ensuite pour la nuit نستعمل انا هاد لا كريم انتي ريد. سي اون كريم دو نوي تاع دياديرمين هي اللي نديرها في الليل. نستعملها في الليل. هاد لا كريم دو نوي تاع دياديرمين خرجت عليا تري بيان. Et pour dormir البنات راح نلبس هاد لو كيمونو تاعي. هذا normalement c'est un kimono de chez Primark. جاي de couleur rose clair ou bien saumon دريتو. وراح ندير هذا لو بيجاما بانطالون فيه لو او تاعو يجي فيه لي بوطون. c'est un pyjama à carreaux gris بالصومون جاي à peu près تبع لا couleur تاع الكيمونو. وراح ندير لو بارفان تاع ايفيدونس. راح نقرب لكم هنا لي ديتاي تاع الكيمونو. يجي فيه هكا لا دونتيل من تحت وفيه لا دونتيل تاني في لي مانش. البنات كنت نقول لكم بلي انا نبغي ندير لو بارفان في الليل كي نجي رايحه نرقد. سا مديتون نحس روحي بيان مورالمون وتعاوني باش نرقد. دونك انا قلت لكم بور لو مومون ندير ان بارفان ما يكونش قوي بيان سور كيما ايفيدونس ولا ان بارفان يكون خفيف. دونك فوالا البنات كانت هذه لا فيديو تاعنا تاع نهار اليوم. جيسبر تكون عجبتكم. تهلاو في رواحكم على بروشين فيديو ان شاء الله. سلامه.